السلام عليكم بنات، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى الناس كاملين يكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم عاود حاجه جديده ولذيذه، حيت دابا كونفينمون في الدار كلشي كيعجبو هاد الحاجات ياكلهم. الاستاذه اللي عملت لنا الفورماسيون المره اللي فاتت، ها هي الماركه اللي هضرت لكم عليها ديالها ايبيك سناكس. واليوم غتعمل لكم بقلاوه لذيذه بنينه بروفيسيونيل. فورماسيون تاع الحلو العربي موديرن وحتى تقليدي زاده. دونك باش نبداو اول حاجه بقلاوه بنت البي اللي هي المكونات نتاعها تلقاوهم بعد الفيش تكنيك نهبطها لكم. و دونك باش نبداو عندنا اللوز، عندنا الفستق، كنعطيكم بعد قداش لي كونتيتي، وعندنا العسل اللي هو الشحور الثقيل، تلقاوه في الستوري نتاعي على في البقلاوه العاديه. دونك البنات كي باش تعملوا الشحور ديما استعملوا حاجه قديمه، طنجره قديمه باش ما تتهلك كلكمش. سينو شنو باش نبداو نعملوا توا؟ باش نحط اللوز نتاعي. فوالا اللوز عملت خاطر باش نعمل اون بتيت كونتيتي، دونك عملت 200 غرام لوز مرحي بلاش لا سكر محور ولا حتى شيء. واللوز دو بريفيرونس يكون لوز بودر نتاع ماكارون، وكي تاخذوه تزيدوا ترحيوه في الدار وتغربلوه وترحيوه معناها من غير حاجه تحطوا له حتى شيء، اما تردوا بالكم انا نحطه في اللان دو 3 ونضرب 7 ضربات، اما كل ضربه معناها ونوقف، نضرب ضربه ونوقف باش ما يسيبليش الزيت نتاعو، خاطر العجين اللوز يسفي يسيب الزيت نتاعو راهو يتهلك ويشق، معناها يسيب الزيت يبس ويشقق، ما عادش نجم نعمل بيه حتى شيء. دونك نبدا نخلط اللوز. وحاجه اخرى باش نقولها لكم في بقلاوه بنت البي، العسل تسخنوه على بان ماري دو بريفيرونس باش ما يغلبكمش وتزيد سخانته ويبس من بعديكا. سينو توا باش نزيدو العسل نتاعنا، والطبقه اللي معناها اللي نكملوها نخدموها ديريكتومون، خاطر من بعديكا تيبس وما عادش نجمو نتحكموا فيها. فوالا كونتيتي نتاع العسل ما نعرفش كل لوز كيفاش يشرب، ردوا بالنا خاطر سخون. فوالا نبدا نحرك من الاول بالسباتول، لمين ما نعجنش الفيكه جامد لافي نعجنوها على خاطر تسيب الزيت نتاعها، ما عادش نجمو نخدموها تجيب سنه، لموها لمين. دونك شيحه نزيد تشرب.
كملنا دونك توا البنات العجنه نتاع اللوز كيما تراو فيها، اما ما لازمناش نخليوها تبرد باش ما يغلبناش الشحور كي يبرد، خاطر الشحور هذا نتاع البجويات ونتاع البقلاوه يبس فيسع فيسع. دونك توا باش نحطوها في القياس ونبداو نخدمو. نوريكم القياس، نعطيكم القياس رجع. هذايا القياس نتاعنا، الجهه هذيا غارقه نتاع 3 طبقات، دونك فيها 2.7 ملم مش 3، وهذيا فيها 0.9 ملم. نحنا بيسك البقلاوه تاع بنت البي فيها 3 طبقات، دونك كل طبقه باش نخدموها وحدها لهنا وتشوفوا كيفاش. القياس هذا تلقاوها عند البوتيك اللي تلقيتها لكم المره اللي فاتت في اريانا سيليس مولدز ب 23 دينار. فوالا نستعملوا ساشي باش ما تلصق لناش. فوالا ناخذ العجينه نتاعنا نحطوها في الساشي، ناخذ القبقان، نجيب لي القبقان شحال نخلي قابل برا فوق. القياس يعاوننا باش الطبقات يجيو كلهم ايكيفالون، كل طبقة قد اختها. انا نسيت ما قلت لكمش البنات هنا، استعملت ديجا مع اللوز، استعملت شويه كولورون ابيض، والا ثم التيتان زاد تنجموا تشريوه وتستعملوه مع اللوز جوست باش يجينا اللوز تنقص منه كالصفوريه نتاعو، معناها يجينا مبرهج ابيض. نحاول نستوي من الكوتي الكل. بعد ما كملت توا الطبقة متاعي متاع اللوز باش نتعدى نخلط الفستق متاعي بيستاج. فوالا.
طعمها المخلطات ما عندهمش بزاف مش فاهمين. بيستاش عملت 100 جرام. ديما شطر الكونتيتي نتاع اللوز. مش حابه نفيق بالمغرفه، لازم بيدي. بس خلي الباب على الحسن. كملت العجنه نتاعي توا نتاع الفستق باش نبدا نخدمها في القياس شطر الطبقه نتاع اللوز. الفستق سي أشوا معناها اللي يحب يعمل فستق كونكاسي، اللي يحب يعمل فستق مرحي جوية برشا فودخ، كل واحد كيفاش يحب يعمل. انا الحقيقه نعمل شطر بشطر، شطر الكونتيتي نتاع الفستق كونكاسي وشطر الاخر نعملو بودر. رصوا بالكم معاها، تشد اليد في الخدمه وتعب. صاحبتي ديجا مغربيه معانا اول مره باش تحضر على فورماسيون حلو تونسي، وهاي تقولكم معناها التعب اللي فيها بقلاوة البيت. صعيبة سهلة، ما فيها، هي راتها صعيبة ما هي راهي سهلة، ما فيها حتى شيء، جست شوية وسع بال وكا. وتاخد برشا وقت، يلزمك تستويها بالباهية لو تاخد وقت. هي كل شيء في الفينيسيون راه. والعسل باش ما يغلبكمش ديما تزربوا في الخدمة وكا. هكا ديجا مع القياس ديما يعطيوكم هذه اللوحة تستوي بها. وانا الحقيقة اللوحة هذه زاد نقص بها على خاطر ديما نستحق في البقلاوة، في اي نوع نتاع بقلاوة نقص 2.5 سنتيمتر، دونك هي ديجا فيها 2.5 سنتيمتر. فوالا ديما نستعمل ساشي على خاطر فيها الشحور الثقيل وتلصق تعلق. انا جينيرالمون نستعمل بابي كويسون خير وبراتيك اكثر خير من الساشي، اما اليوم انا غالب نسيتو. وتوا باش نبدا نلصق الطبقات نتاعي، باش نقسم ونلصق. ديما ما نحيش من ساشي. هذه الطبقة نتاعي نتاع اللوز مرتوبة مستوية، بياضت بالكولورون. باش ناخدو شويه جلوكوز. انا نستعمل لا مارك دو كريم الحقيقه تعجبني، اون بلوس سما اون بتيت كونتيتي. بيا باش ناخذ فوشه وباش ندهن السيرفاس بالجلوكوز باش نجم نعمل لاسامبلاج نتاعي نتاع طبقات، خاطر ديجا الشحور نتاعنا برد. مش برشا، جست شويه وكها.
فوالا ناخد الطبقة متاعي متاع الفستق ونحطها فوالا. توا باش نقص رشا تنجم تجيبلي قص وجيبلي مقص جيبلي سيكونك. توا كملت الطبقة الأولى والطبقة الثانية وباش نلصق الطبقة الثالثة اللي هي طبقة اللوز قسمتها على 2. فوالا هذا شنيا عطاتنا. وتوا مازلنا باش نعاودو نخدموها في القياس في البارتي الكبيرة نتاع القياس. نعاودو ناخدو ساشي نسكرو عليها ناخدو البارتي الغارقة نتاع القياس نعاودو نرجعو نحطوها ونبداو نعاودو نرجعو نخدموها بالقلقة نصعو بيننا عليها تجينا مرتوبة والطبقات الكل لاصقين لبعضها. قد ما تجي مرتوبة قد ما نخسروش برشا ديشي معناها فيك يا فستق ولوز ما لازمناش نضيعو برشا في الديشي. لي ديبيتونت اللي باش تبدا تخدم ماذا بيها ديما تعمل الكونتيتي الصغيرة على خاطر راهو شحور متاعها كاسح كيما شحور البجاوية وراهي تغلبنا في الخدمة بالكدا بالكدا. تعملوا كونتيتي كبيرة توليو تحصلوا فيها. فوالا نخدموا بطريف بطريف كل مرة نخلطوا شوية اللوز. الشحور متاعنا ما لازموش يعاود يرجع يسخن على النار على خاطر كي نرجعوا نسخنوه على النار يرجع يطيب ومن بعديكا باش يبسلنا. دونك نحنا نسخنوه في بان ماغي هكاكا يبدا سوبل وما يرجعش معناها يتكبس من بعديكا ويقعد ديما معلق. سينو شنو باش نقول اخر عنا زادا اللوز راهو الكاليتي نتاع اللوز ياسر مهمه. اللوز جينيرالمون باش تاخذوه مرحي احسن حاجه على خاطر ثم ناس مازالت جديده ويغلبهم في الرحيان ويقر الزيت نتاعو. اما شنو باش نعمل نجم يكون مندي كي ناخذوه مرحي. دونك ماذا بينا ديما نسخنوا الفور نطفيو عليه ونحطوا اللوز المرحي شويه دابا ما يشم ريحه هكاكا كسخانه باش نحملو ندي. هذه ثاني حاجه اخرى عنا زادا كي نبداو نخدمو في الفاكهه عمرنا ما نعجنو نلمو لمين بصوابعنا ما نعجنوش خاطر الفاكهه راهي تقر زيتها وما تحبش العجنين جست نلمو لمين. وماذا بينا نبداو لابسين يا ساشي يا غواندوات. انا اليوم الحقيقه ما استعملتش اما جينيرالمون نستعمل الغواندوات. علاش؟ على خاطر ديجا كفوف اليد يسخنوا والسخانه هذيك باش تخرج لنا زيت نتاع الفاكهه. دونك دو بريفيرونس ديما نلبسو دي غون باش نبعدو على سخانه نتاع اليد ونلمو لمين فيسا. الكولورون في عجينه اللوز ماهوش مهم. اللي يحب يحط الكولورون يحط واللي ما يحبش يحط زاده مش لازم ماهوش حاجه مهمه. قاعده تترتب معانا فوالا نوريكم. حاول في خدمتها محنا محلاها ولا بقلاوة بنت البي راهي بقلاوة تراديسيونيل اما تقعد ديما معناها حتى مع الحلو معناها تراديسيونيل ريفيزيتي هو تقعد ديما منظرها حلو مزيانة برشا. ونحب نقول راهو للناس اللي باش تبيع مش كيف اللي باش يخدم في دارو. كان باش تبيع وتعرف معناها انك انت باش تطلع رابح اخدم فصدق صافي. ثم ناس معناها باش تبيع سولون الكليون معناها السيبل نتاعك شنية قداش يدفع البلاصه اللي انت فيها. دونك نجمو راهو نحطو مواتي لوز ومواتي فصدق وشويه كولورون باش الانسان ما يطلعش خاص. اللي باش تبيع واللي تعرف معناها اللي اسوامها مناسبه وماهيش اسوام غاليه برشا
تعمل موتي لوز وموتي فستق وشويه كولورون فيغ. سينو الناس اللي باش تعمل في ديارها تنجم تعمل معناها كان فستق صافي. كملنا توا الاسامبلاج تاعنا. ضروري يفلي على اساس بيان سور هذه نوع تاع بقلاوه يجي مع الحلو الكل ياسر مزيان. فوالا نجمو تشوفو توا الاسامبلاج نتاعنا، نجمو تشوفو الاسامبلاج قداش مرتوبه، الطبقات الكل كيف بعضها منظمه وتعطينا اون بون كونتيتي. بقينا توا شناهي اللي باش نعملو؟ باش نرجعو نحطو البقلاوه نتاعنا، باش ناخو الجلوكوز دو كريم بانسو مش برشا، جست كوش فين نعديها على الكل. كان ما مشيلكمش اللي جرب باش يدهن بالجلوكوز وما مشيلوش حلو بشويه ماء تريح صافي. كونكاسي الزينه. هما جينيرالمون قبل ما كانوش يعملوا بيستا، كانوا ساعه يدهنوا طبقه معناها فين نتاع شوكولا نوار ومن بعد يحطوا عليها البيستاش. انا الحقيقه ما نحبش الحلو العربي والشوكولا، ما نحبهمش مع بعضهم. بورتون ثم بليزيور موديل بالشوكولا ويعجبوني على الاخر معناها، اما ماذا بيا نخدم هكا جلوكوز والا شحور والا خير معناها. ما نحبش ندخل عليها الشوكولا، نحب ما تعمل فيك فوالا. ندروها على الصح نتاعها فوالا. ندخل البقلاوه نتاعي تبرد من نص ساعه حتى شي ساعه ونص في الفريجيدير مش في الكونجيلاتور. تشد روحها باش الكوب تجينا كوب مزيانه ونظيفه. نحي الجناب الزايدين كنقص نذبح ما نقصش، خاطر كان ننزلوا عليها نزلين باش تفسد وباش تجينا ما عادش الطبقات قد دونك نوسعوا بيننا معاها ونقعدوا نذبحوا هكا بشوي بشوي. انا السكينه اللي عندي الحقيقه ماهيش ماضيه برشا وزيد مازلت كي خرجتها من الفريجيدير دونك شاده روحها بالكدا. نوسع في بالي بشويه سورتو با البنات سكينه منشار، سكينه عاديه ماذا بيكم تبدا سكينه ماضيه برشا. عندنا المسطره هذيا اللي عرضها 2.5 باش نقصوا بها هي لي بونت هكا كل بونت 2.5 ديجا يجينا 4 بونت. ومن بعديكا باش نقصوها كيف البقلاوه جست نعوجوا هكا السكينه ونقمروا زاده 2.5 الكعبه قد اختها ونقصوهم. تنوريكم كيفاش جست باش نبدا نقص لي بوند هكايا. نحط المسطره نتاعي وكالعاده نقعد نذبح هكايا فوالا.
الأولى اللي قاسيناها هنا ريتو قداش مرتو. باهي باش نبدا نقص بالعرض، نميل شويه انا حاسبه ديجا 2.5 بتاعي، دونك نعرف قداش بنقص نستويها. فوالا هذه الكعبة متاعنا.